Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc, faire de la science هذه غادي نشوفوا traitement de salaire. OK? Donc les étapes pratiques bien sûr pour calculer l'IR. Bien, donc pour calculer l'IR, donc نقصد l'IR net, il faut passer sur les étapes suivantes. يعني obligé ليا خصني ندوز من هاد المراحل باش نحسب l'IR net. OK? Donc كنقصد l'IR salarial حيت عندنا بزاف ديال l'IR فوالا حيت عندنا بزاف ديال لي ريفوني فونسيي اكسيتيرا. دونك انا اللي كيهمني في هاد الحلقه هذه هو ليار سالاريال. اوكي بيان. دونك اول مرحله كندوز منها هو الكالكول ديال اس بي جي. يعني انايا خصني نحسب لو سالير بروت جلوبال وكاين اللي كيسميه ار بي جي ستادير ريفوني بروت جلوبال. اوكي ريفوني بروت جلوبال. دونك المرحله الثانيه كنحسب اس بي اي. شنو هو الاس بي اي؟ هو salaire brut imposable. اوكي لو salaire brut imposable اللي كنسميو اوترومون دي revenu brut imposable. يعني سي جامي سمعتو بهذا لو تيرم هذا كالكولي ار بي اي راه هو اس بي اي راه نفس الحاجه. اوكي دونك غير السالير هما سموها revenu. اوكي فوالا. دونك ندوزو لا تروازيام ايتاب. دونك salaire net imposable. دونك بعد ما كنحسب اس بي جي وكنحسب اس بي اي اوتوماتيكمون خصني نحسب salaire net imposable. باش نحسب salaire net imposable دونك غندوز من مراحل. اوكي غادي نشوفهم بار لا سويت. بيان من بعد دونك بما انني لقيت لو salaire net imposable اوتوماتيكمون كنقلب ولا كنلقى ليار بروت. اوكي ليار بروت. بعد ما كنلقى ليار بروت دونك امبو سور لو ريفوني بروت كنلقى ليار نيت امبو سور لو ريفوني نيت. اوكي فوالا. دونك الاخوان اول حاجه خصنا نبداو بها هو اس بي جي او بيان ريفوني بروت جلوبال لو سالير بروت جلوبال. دونك اون جينيرال الاخوان دونك لو سالير بروت جلوبال كما كتشوفوا معايا il contient toute la rémunération sauf les allocations familiales car il est effectué bien sûr par une autre organisation اللي هي لا سينسيس. كيقول لي علاش اسيدي غادي نقصوا هاد لي allocations familiales نورمالمون خصهم يتزادوا. غادي نقول ليه خصنا نورمالمون نزيدوهم حنايا اون جينيرال. دونك في لي زاني 2000 كنقولوا 2000 2001 2002 اكسيتيرا. دونك هنا كنا كنزيدوهم علاش؟ حيت لومبلويور هو اللي كيعطيهم لو سالاري. اوكي لومبلويور هو المشغل هو اللي كيعطيهم لومبلويي. لومبلوي هو لو سالاري. اوكي دونك هو اللي مكلف بالفلوس ديال الدراري الفلوس. دونك هو 200 درهم على 3 الدراري الاخرين الاولين 36 بالنسبه لي ديغني. اوكي دونك 6000 واش 6 ديال الناس ديال الافراد. فوالا دونك هاد لو سالير دونك لي زالوكاسيون فاميليال كنا كنعطيهم لي سالاري. دونك كان لومبلويور كيعطيهم لو سالاري. دابا ما بقاش دونك ابارتيغ من 2015 2000 سميتو ما بقيناش باقي ما بقاش لومبلويور هو اللي مكلف بالفلوس ديال الدراري ولات لورغانيزاسيون كونسيرني هي اللي مكلفه بالفلوس ديال الدراري اللي هي لا سي ان اس اس. اوكي كاس ناسيونال دو لا سيكوريتي سوسيال هذه هي اللي مكلفه بلا سي ان اس اس. اوكي دونك سي جامي شفتوا شي اكزيرسيس ولا شي حاجه فيها لي زالوكاسيون فاميليال دونك لوبجيكتيف ديالهم هو انني نعرف لي نومبر ديال لي زونفون اللي كاين عند هذا السيد هذا ولا فوالا هذا لومبلوي هذا باش نحسب عليه لي شارج فاميليال. دونك غادي نشوفوهم في ليار نيت. اوكي فوالا بيان. دونك ركزوا معايا سيل فو بلا الاخوان. دونك باش نحسب الاس بي جي يبقى تو سامبلومون سي لونسومبل دي بلس كاع دوك لي زافونتاج فين ما بان ديك شي افونتاج زيدها. اوكي دونك بريم دو روندمون بريم دو لانديمينيتي دو ريبريزونطاسيون لي زانديمينيتي لي بريم اي حاجه دو بلس ولكن خصو يعطيها لك لومبلويور. تعطيها لك الشركه فاش انت خدام ماشي يعطيها لك شي واحد على الاكستيريور تقول لي انا نزيدها في الصالير بغيت تقول لا. اي حاجه عطاها لك لومبلويور اي حاجه عطاتها لك الشركه فاش انت خدام اوتوماتيكمون دونك كنزيدها في الصالير بروت جلوبال. دونك لو salaire brut global كيف ما قلنا في لا ديفينيسيون ديالنا il contient toute la rémunération sauf les allocations familiales. الله يرضي عليك sauf les allocations familiales. bien دونك دابا باش نحسبوا هذا salaire brut global كاينين سيغتان زيليمون ما كيتعطاوش لنا في ليكزيرسيس ولا بدا خصني نجبدهم. شنو هما هاد ثلاثه ديال الحويجات؟ اول حاجه هو الصالير دو باز، ثاني حاجه لي زور سيبليمونتير، ثالث حاجه هما لو بريم دونسيانتي. يعني انايا باش نحسب لو صالير بغيت جلوبال اول حاجه خصني نفكر فيها هو لو صالير دو باز، من بعد لي زور سيبليمونتير et après le prime d'ancienneté.
اوكي. دونك دابا غادي نشوفوا شنو كنقصدوا بالسالير دو باز، شنو هما لي زور سوبليمونتير وشنو هما لي بريم دونسيانتي. بيان دونك بالنسبه لو سالير دو باز bien sûr هو لو سالير دو باز est un salaire fixé par le contrat de travail يعني من الاول. باغ اكزومبل بحال دابا نتايا نبسط لك الامور باش تفهم مزيان شنو كنقصدوا بسالير دو باز. يعني نفترضوا انك نتايا خدام في شي شركه باغ اكزومبل كيعطيوك 10 دراهم للساعه، باش نبسطوا المثال ياك خدام ب 10 دراهم للساعه، دار معاك لومبلويور انك غتخلص 10 دراهم للساعه لمده انك نتايا خدمتي 100 ساعه في الشهر. شحال هو لو ريفوني ديالك؟ شحال غادي يعطيك لومبلويور ديالك؟ غتقول لي غادي يعطيني 100 مضروبه في 10. علاش؟ حيت انايا خدمت 100 ساعه ولو بري اوغير او بيان لوطو كنسموه حنايا لوطو اوغير هو بيان دونك هو 10 دراهم. دونك غادي ناخذ 100 ملتيبلي بار 10 كيفالون دون بيان سور 1000 درهم. دونك كما كنشوفوا هنا لو كالكول دو سالير دو باز، لو سالير دو باز هو النومبر دي زور دو ترافاي ملتيبلي بار لو طو اورير. اوكي ملتيبلي بار لو طو اورير. لو طو اورير هو لو بري بار اور. سي بيان دونك الثمن للساعه، شحال باش كنخدم انايا للساعه مضروبه في عدد الساعات اللي انا خدام. ولكن ردوا البال ماشي كاع الساعات، كنهضر على الساعات نورمال يعني لي زور نورمال. اوكي لي زور نورمال. دونك باش نفرقوا ليا ما بين لي زور سيبليمونتير لي زور نورمال. كاين اللي كيخدم 300 ساعه 250 ساعه ولا شي حاجه بحال هكذاك وهو نورمالمون خصو يخدم غير 200 اوكي ساعه. دونك ديك 50 تزاد راه سي سون دي زور سيبليمونتير. غادي نشوفوا كيفاش كنحسبوهم. اوكي فوالا. دونك نشوفوا واحد ليكزومبل باش نفهموا اكثر. دونك لي زور سيبليمونتير دونك لي زور دو ترافاي ايفيكتوي بار مسيو رضا هو 2292 ساعه بور شاك اني. هنا يعطينا واحد لو بياج حيت كيحطوهم دي فوا في لي زيكزيرسيس او في لي كونكور. دونك انا كنستهدف حتى الناس اللي يدوزوا لي كونكور. اوكي دونك فوالا الله يوفقكم كاملين. المهم بالنسبه لعطاكم هنايا اوناني كنقرا هو الاول السؤال اشنو قال لي كالكولو لو سالير دو باز مونسيوال بور مسيو رضا. دونك حنايا حيت كاينين لي تيب ديال لي سالير، كاين اللي كيتخلص بالكنزه، كاين اللي كيتخلص مونسيوال، كاين اللي كيتخلص كل واحد كيفاش كيتخلص. ولكن هنا شنو قال لنا كالكولي لو سالير دو باز مونسيوال يعني خصني نقسم ديك 2292 ساعه خصني نقسمها على 12. علاش؟ باش نعرف شحال هو النومبر دي زور نورمال effectué par mois. Par mois, ok? Voilà. Donc, داكشي اللي غادي نديرو multiplié par 15. Donc, غنشوفو لا سوليسيون. دونك كما كتشوفوا معايا الاخوان دونك كنشوفوا دونك نومبر دي زور دو ترافاي بار موا هو 2292 مقسومه على 12. اوكي اوتوماتيكمون كتعطيني 191 ساعه اور. اوكي فوالا. دونك انا باش نحسب سالير دو باز غادي ناخذ ديك 191 نضربها فوا لوطو اورير اللي هو 15 درهم. فوالا. دابا غادي نقول ليه في الاخير الوغ دونك لو سالير دو باز ايغال دونك فوالا نعطيه لا فالور اللي لقيت. ضروري خصني دابا بالنسبه كو سوا في زمانات كو سوا في لي كونكور وهذا خصني نشرح ليه. يعني ماشي نجي نعطي لا ريبونس هكاك دو مانيير الياتوار، ماشي الياتوار المهم نعطيه الاجوبه هكاك، لا خصني نفسر ليه نخدم الوغ اون سي كو اكسيتيرا. اوكي باش حتى هو يفهم المسائل. حيت دي فوا كيكونوا بحال دابا في لي زمانات واخا كيكون عندك لو مونطون غلط ولكن كيشوف غير لا بروسيدور ديالك وهذا يقدر كيعطيك واحد شويه. باغ اكزومبل بحال دابا في لي ريغل انا حافظ نتايا لا ريغل ولا انت حافظه لا ريغل كتحطي عليه تما اوتوماتيكمون دونك كتاخدي نصف النقطه ديالك. دابا غادي نشوفوا لي زور سيبليمونتير. بالنسبه لي زور سيبليمونتير كما كيقول لنا سميتو سو سون دي زور ايفيكتوي او دولا اوكي او دولا دو لا ديوغي ليغال دو ترافاي. يعني الساعات القانونيه اللي انا خصني نخدم هو 191 ساعه ولكن فوالا زدت ساعات اخرين ولكن avec une condition à la demande de l'employeur. ماشي انا نخدم من راسي نلصق لومبلويور نقول ليه لا سيدي خصك تخلصني، خصو يقول لي هو اللي يقول لي لا سيدي نتايا غادي تزيد السويعات. دونك باش تزيد السويعات دونك هنا كنهضروا على لي زور سيبليمونتير. دابا غنشوفوا الكالكول ديال لي زور سيبليمونتير. بالنسبه للكالكول ديال لي زور سيبليمونتير بالنسبه للدروس اللي كنشوفوا هنايا في او اف بي بي تي او بيان لي زيكول فوالا دونك الناس ديال تي اس جي او الناس ديال ليسونس اكسيتيرا. دونك هنايا كنشوفوا
كنخدموا على لو سيكتور نون اغريكول. دونك انا بالنسبه لهاد لا فيديو هذا دونك جبت لكم بيان سور لو سيكتور اغريكول كيفاش كيتحسب، وبالنسبه لو سيكتور نون اغريكول. اغريكول يعني هو الفلاحيه ياك، الفلاحيه. نون اغريكول يعني دوطخ دونك سو سوا لو سيكتور سكوندير او بيان تيرسيير اكسيتيرا. لو سيكتور اغريكول هو سي ان سيكتور اللي هو بريمير سي بيان. دونك سي جامي دونك لقيتوه في شي اكزامان ولا شي حاجه بحال هكذا، اوكي. دونك فوالا دونك لو سيكتور اغريكول هو السيكتور اللي هو بريمير، ردوا البال. فوالا دونك دابا غادي نشوفوا دونك لا بيريود دونك ديال سيبليمونتير ايفيكتوي. دونك عطانا الوقت وعطانا جور اوفرابل وعطانا جور فيريي ou bien jour de repos. jour de repos est considéré comme un jour férié, ok. Voilà donc il a خدم هذا السيد هذا ما بين الخمسة ديال الصباح حتى الثمانية ديال العشية. دونك هنايا دونك في لو جور اوفرابل كون زاد ليه 25% ديال الصالير ديالو، كنزيد ليه 25%. غادي نشوفوا كيفاش كيتحسب. المهم شدوا ليها غير هاد لاباس، اوكي. فوالا الا كانت جور فيري دونك كتكون عندي 50%. الا كانت عندي ما بين 8 ديال العشية حتى 5 ديال الصباح دونك كنزيد ليه 50%. فوالا وفي لو جور فيري دونك كياخذ 100%، اوكي. لو جور فيري يعني بحال الاعياد، بحال جور اوفرابل هو جور نورمال. بالنسبه لي سيكتور نون اغريكول دونك انا كنقصد الصناعي الخدماتي وهذا، اوكي. دونك هنايا باش نتفقوا الاخوان بالنسبه لو تريتمون دو سالير، هنايا راه ما كنهضروش على لو سيكتور بوبليك، كنهضروا على لو سيكتور بريفي، اوكي. لي سيكتور بريفي دونك لو سالير ديال السالاري دونك سولون فوالا لي دومين ديال بريفي، اوكي. سوسيتي بريفي فوالا. دونك عندنا بيريود دو زور سيبليمونتير، اوكي. دونك الا خدم عندي هذا السيد هذا في لو جور اوفرابل ما بين 6 و 9 الليل دونك كيربح من واحد البورسونتاج ديال 25%. الا خدم عندي ما بين 9 الليل حتى 6 الصباح كيربح واحد البورسونتاج ديال 50%. ونفس الحاجه بالنسبه للجور فيري او بيان جور دو روبو دونك كتكون عندي 50%. دونك كما كتشوفوا في ليكزارسيس في فوالا في لا فيديو، و100% بالنسبه اونتر 9 و 6 ديال الصباح. فوالا دونك دابا غادي نشوفوا الكالكول ديال لي زور سيبليمونتير. دونك لا ريغل جينيرال كتقول لنا باللي كناخذوا داك لوطو اوغير، داك لوطو اوغير اللي ديجا حسبنا، يعني في داك اللي ديجا حسبنا لوطو اوغير، اوكي. لوطو اوغير هو لو بري اوغير راه ديجا شرحناه، اوكي. فوا ملتيبلي بار لو نومبر دي زور دونك سيبليمونتير. دونك شحال خدم هذا السيد هذا، واش 7 سوايع ولا 8 سوايع ولا 9 سوايع، نضربها في واحد زائد لوطو، يعني واحد زائد داك لو بورسونتاج سوا 25% سوا 100%، يعني كنرجع ديما لذاك الطابر. طري بيان نشوفوا واحد ليكزومبل باش نفهموا اكثر. بالنسبه دونك سوا واحد السالير دو باز ديال 2500 درهم، نومبر دي زور دو طرافاي نورمال هو 191 ساعه. اور سيبليمونتير قال لنا ودي باللي هذا السيد هذا خدم ايفيكتوي لو جور اوفرابل اونتر 6 العشيه حتى ل 11 الليل، اوكي. حتى ل 10 حتى ل 10 الليل، اوكي. حتى 22. وقال لنا لو سيكتور دو طرافاي هو السيكتور سكوندير. السيكتور سكوندير هو داكشي ديال اوكي ديال الصناعه اكسترا اندستريال. دونك بالنسبه للسوليسيون دونك غادي نشوفوا كيفاش درنا ليها. دونك لوطو اوغير دونك كنحسبوا اول حاجه هو لوطو اوغير، اوكي، حيت في لا ريغل ديالنا رجعتو هو لوطو اوغير ملتيبلي بار لو نومبر اكسيتيرا. دونك لوطو اوغير هو 2500 مقسوم على 191 كتعطينا 13.03. مزيان. بالنسبه لي زور سيبليمونتير دونك هنايا دونك شنو قال لنا ايفيكتوي لو جور اوفرابل يعني لو جور نورمال اونتر 15 اي 22 entre 18 et 22، اوكي. دونك كنبدا دونك 18 حتى 19 هذيك كتعطيني ساعه، ما بين 19 حتى 20 ساعه، وما بين 20 حتى 21 راه ساعه. دونك انايا دوزت 3 سوايع في لي جور دونك في لو جور يعني في النهار بالنهار السويعات ديال النهار، وما بين 9 حتى 22 ديال الليل، اوكي. دونك ساعه بالليل يعني خدم هذا السيد هذا 3 سوايع بالنهار وساعه بالليل. غنشوفوا دابا التريتمون ديالها. دونك اون سي كو لو سالير دونك لي زور سيبليمونتير هو لي زور دو طرافاي بيان. دونك فوالا اوكي. دونك لي زور سيبليمونتير هو لوطو اوغير ملتيبلي بار نومبر دي زور دو طرافاي ملتيبلي بار 1 بلس لوطو. فوالا دونك كنطبق كندير تطبيق عددي. دونك 13.09 هاد السيد هذا خدم 3 سوايع بالنهار ملتيبلي بار 1 زائد 25% اللي هي 100% زائد 25% اللي هي
1.25 اوكي، والاخرى 1.5 نفس الحاجه، وكنجمع غتلقاو الا حسبتو 107.93 هي 108 ديال الدراهم. اوكي فوالا. دونك دابا غنشوفوا لو بريم دونسيانتي. بالنسبه لو بريم دونسيانتي هو واحد لو بريم هذا كيتزاد يعني على حساب الاقدميه. اوكي قد ما تعطلتي تما في هذيك الخدمه، وبيان قد ما عندك واحد لونسيانتي قد ما انك تربح واحد لو بريم كيتسمى لو بريم دونسيانتي. غنشوفوا كيفاش كتحسب هذا لو بريم دونسيانتي. كناخذوا لو سالير دو باز، هذا ساهل يتحسب. كناخذوا سالير دو باز بلوس لي زور سوبليمونتير، داكشي اللي لقينا كنضربوه فوا لوطو. كيفاش كنجبدوا هاد لوطو؟ ايوا تبعوا معايا مزيان. عندنا واحد لو طابلو ياك، واحد الطابلو ديال لي طو ديال فوالا ديال لونسيانتي. هذا علاش كنعتمدوا. اوكي وهذا علاش كيفاش كنديروا باش نجبدوا لوطو بيان سور. دونك الا كانت عندي واحد لا ديوغي، دونك الا كنتي خدام في ديك الشركه ما بين 0 حتى لعامين، دونك كتاخذ 0%، يعني ما كتاخذ حتى شي اونسيانتي. الا كانت عندك ما بين 2 حتى ل5 سنين، الا دوزتي عامين حتى ل5 سنين، دونك كتربح واحد اللوطو ديال 5%. الا كانت عندك واحد 5 سنين حتى ل 10 سنين، دونك 10%. ما بين 12 حتى ل 20 15%. ما بين 20 حتى ل 25 عام 20%. au-delà de 25 ans, donc كتربح 25%. اوكي فوالا. دونك نحاولوا نخدموا واحد ليكزورسيس او بيان واحد ليكزومبل باش نفهموا اكثر. سواء واحد لو سالير دو باز هو 2500 درهم، اور سيبليمونتير هو 120 درهم، نومبر داني دو طرافاي يعني شحال هاد السيد هو خدام 10 سنين. دابا غادي نحاولوا نحسبوا لو بريم دونسيانتي. Donc la solution, donc voilà, nombre d'années de travail 10 سنين, salaire de base, donc عاودنا نفس الحاجة. Donc alors le prime d'ancienneté هو salaire de base plus les heures supplémentaires multiplié par le temps اللي هو 2500 درهم زائد 120 درهم. داكشي اللي كنلقى كنضربو في 10%. علاش 10%؟ حيت الا رجعنا للطابلو ديالنا غادي نلقى باللي هاد السيد هذا خدم ما بين 5 سنين و10 سنين و 12 سنه، يعني لوطو اللي غادي يستافد منه هو 10%. دونك لو بريم دونسيانتي هو 262. هادشي اللي كاين بالنسبه لابارتي الاولى. اوكي جيسبر انكم تستافدوا اكثر. الا عندكم تساؤلات ولا شي حاجه قولوا عليا في لي كومونتير باش نقدر نجاوبكم، ولا نديروا واحد لا فيديو اوكي باش نحاول نشرح لكم مزيان ونقربكم من الفكره. اوكي دونك فوالا. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لابارتي الاولى كونسيرنون سالير بروت جلوبال. دونك